خل اشوف الفال اليوم شنو نظام للقدر. اها راح تشوف وجه يخبل، راح تشوف وجه مو طبيعي. السلام عليكم. يمه هاي مكشوشه هاي القهوة. اخوي انت مو فتاح فال. ايه؟ اقرا لي. صار العمر يا الغالي. هي شني مو شعر. اقرا لي، شوف لي الفنجان مالتي، شوف الحظ مالتي، البخت صار سنين ادور على التعيين ماكو. على التعيين؟ اشرب هذا القهوة، اشرب. اها إيه كافي، لا تقرطه، كافي كافي. يا الله. إيه يلا نحلت بعد. ها هي حصلتك عقد ابو 6 اشهر يفيدك؟ ما اريد، عملاك الدائم اريد، غير لغة عربي واقرا لي بلكي. لا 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 زين، اشوفك شغل بالصحة، اشرب الحليب، للقوة للصحة اسال الطبيب، اشرب خل اقرا لك glass. هي شنو نوب قهوة نوب حليب، انا جاي اقرا فنجان جاي اتريق. شو تريد؟ وين تريد؟ شوف لي بالنفط. بالنفط؟ هاك اشرب لي هذا الجريكان نفط، حط اقرا لك الجريكان. اقول لك انت قارئ الفنجان لو قارئ الجريكان؟ يا اخي اشرب، عينك من نفط، اشرب. خاف اموت يا اخي، ولا تموت، ما يخالف يفيدك انت قاعد، اشرب اشرب. ايه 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 ايه. وخطيه هذا مات من الفرح قبل المباشرة. الفاتحة.